لوقت ما جيت أنا وجبت معي مشاكلي. ما تزعلي مني، الله يرضى عليكي. يشهد الله علي إني حبيتك وفتي لي قلبي وبعدك وحدة من أولادي، بس كمان أنا ما فيني أشوف ابني عم يتكسر وما أحكي. ما فيني أترك يلي بيسوى ويلي ما بيسوى عم ينهش بلحمه. الجبل عم يتدهور والكل متكاثرين عليه، الكل. من الآخر أنا شو مطلوب مني؟ أنا شايفة قديش أنتم متفاهمين ولايقين لبعض، وكان من عيني أفرح فيكم، بس المكتوب على الجبين بدها تقراه العين. أنا ابني الرجال شهم جبار، وقد ما كان بيحبك، قد ما كان بيحبك، بس كرمال الناس اللي حواليه بيقدر يقسي قلبه ويشد على حاله. خلص okay، فهمت عليكي يا نور. إذا بتحبيه لجبل عن جد لحقيه قبل ما يخسر كل شي عمره. كملي حياتك بعيد عنه واتركيه بحاله ليرجع يوقف على رجليه.